Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، soyez les bienvenus sur ma chaîne، مرحبا بكم في قناتي. Donc نبقاو toujours مع الشوكولا. اليوم نروحو نديرو un gâteau coquillage يجي بحشو بزاف بنين والشكل ديالو ثاني بزاف شباب، c'est on peut dire un coquillage prestige. Donc دوكا تشوفوا في الداخل كيفاش عامل، نحلكم وحده، ça a été coupé، voilà تشوفوا l'intérieur. ودوكا نروحو بريباريو الصابلي ديالنا. Donc pour la pâte لازم 250 غرام مارغرين ولا زبده، انا هنا درت الزبده، صفار بيضة وبيضه كامله، la vanille liquide ولا بودر، زوج مغارف كبار تاع الكاوكاو ولا عندكم c'est pas obligé، 4 مغارف كبار تاع السكر ناعم. D'habitude normalement نديرو d'abord la margarine مع البيض، نخلطوه bien حتى يتجانسو، après نضيفو le reste. Mais puisque انا راني شوية مزروبه وخلاص ما قدرتش ندير بزاف بزاف مواعن، alors خلطت كلش d'un coup. C'est la même chose، يعني c'est la même chose parce que هنا درت الزبده، الزبدة تجي هايلة ماشي كيف كيف كيما la margarine، c'est pour ça ساعدتني مليح. Voilà كي يولي هكا crémeux كيما تقولوا crémeux، واش نروحو نزيدو؟ هنا نروح نضيف مغرفه كبيرة تاع نشا، مغرفه ماشي obligé ديروا نشا، حبيت ندير شوية باش يجي شوية طري. Donc مع 250 غرام مارغرين نحيت حتى 45 حبه تاع coquillage، ماشي وحده هما collés en deux. Donc انا حبيت نحي 80، درت deux fois 250، درت deux fois الخليط هذا la pâte. Voilà après الفرينه نديرو بشوية شوية حتى نتحصلوا على une pâte تكون طرية، ما تكونش بزاف يابسة. Attention ديروا بزاف فرينه، je préfère ديروه رطبه. Après كي نروحو نحلوها بالفرينه تجي exacte. Après كي نتحصلوا على القوام هذا تكون هكا طرية، تحبسوا، c'est pas c'est bon، ça veut dire la pâte ديالنا واجدة. دوكا كنوري لكم les fonds tarte ديالي جاو بزاف شابين، صغار يجيو صغار بزاف، شريتهم 800 فرانك وحده. Voilà ودوكا نروحو نحلو la pâte ديالي. Entre-temps ال four ديالي راه شاعل، شعلتو à l'avance 220 درجه. كي نروحو نطيبو les fonds tarte نطيبوهم 180 درجه. Voilà نحلو la pâte ديالنا. Après نشدو un emporte-pièce هكا rond يكون قيس les tartelettes ديالنا باش نديروهم في الداخل. دوكا puisque هذا صغير نروح ندير هذا الكبير. Voilà جاو exact presque exact. Après نحيو les côtés هذوك بالموس باش يجيو كيف كيف، ونديروهم bien بيدينا باش يطراسيو كي يطيبوا. Et surtout ديروا la pâte ديالكم رقيقه، ما ديروهاش خشينه. Après نروحو نثقبوهم avec un cordon ولا une fourchette واش عندكم في الدار. كي نروحو نطيبو les tartelettes ديالنا، les fonds tarte ديالنا، واش نديرو؟ نطيبوهم في الوسط، نشعلوه 180 درجه. كي تشوفوا بديك راه تغلي اماكن يغلي les tartelettes ديالنا تغلي وتخرج هكذاك la margarine، تحسوا بليك راهي تغلي، ça veut dire c'est bon راهم طايبين من التحت. Après تقدروا تشعلوهم من الفوق. Voilà راهم طابو، regardez كيفاش يتنحاو facilement. ودوكا نروحو نبريباريو الحشو الاول. الحشو الاول عندنا Caprice. Caprice هادو عندهم 3 goûts، يتباعوا هكا des sachets صغار. Voilà يديروا 7000، عندهم في الداخل à peu près 16. انايا درت زوج paquets، وعلاش؟ ونصف كاس كريمة طازجه. وعلاش deux paquets؟ Parce que انايا درت 80 حبه، mais لو كان ديروا 40 حبه ديروا un paquet c'est tout. و Nestlé، Nestlé هذا Nestlé le vrai Nestlé، وحليب مركز مع noix de coco. نديرو la noix de coco ديالنا نديرو شوية zeste citron ونجمعوها ب la noix de coco، لازم تكون شوية liquide. انايا هنا درت بزاف شوية، نتوما نقصوا d'accord. هذه la boîte تاع Nestlé تجي بزاف كبيرة. ولا noix de coco ثاني عندنا هنا 1 كيلو. Alors بزاف pour vous، ولا حبيتو ديروا 40 حبه ديروا اقل، ديروا نصف نصف. Après نروحو نديرو بشوية شوية حتى نتحصلوا على القوام اللي حبينا. Attention parce que la noix de coco تشرب بزاف، alors لازم تجي شوية liquide. Voilà هنا تحصلت على القوام اللي حبيت، يجيكم هكا جا بزاف بنين. والكابريس ديالي سخنته مع الكريمة الطاجيجه باش يقعد طري في الداخل. Après هنا عندنا البندق la noisette، c'est pas obligé ديرو ولا حبيتو مولات الكاطو حبت دير la noisette. نروحو نعمرو بشوية كابريس. والحبه الاخرى نروحو نعمروها ب la noix de coco. Voilà تعمروها bien. Après ديروا حبه تاع البندق وتعاودوا تزيدوا شوية la noix de coco وتروحوا تحطوها فوق هذاك اللي عنده كراميل، ماشي ال contraire، تروحوا ديروا الكراميل اللي عنده pardon la كابريس. Voilà ديروها avec ce sens هكا وتحطوها toujours الكابريس هذاك يبقى لتحت، باش وعلاش باش ما يخرجش في les côtés، on sait jamais. نخليوه في الثلاجة après كي نخلصوا كلش نديروه في الثلاجة يشد روحو bien. Après نروحو نكلاصيو، toujours حطوهم في ال côté هذوك اللي كاين الكابريس. وهنا نروح ندوب الشوكولا. الشوكولا درت شوكولا 200 غرام، d'abord درت 200 غرام، après نعاود نزيد bien sûr كي يكون مخصوص. درت 200 غرام تاع الشوكولا au lait، 200 غرام تاع الشوكولا البيضاء، 200 غرام. Après نروح نذوبهم بحمام مائي، درتهم نقطة تاع الزيت ماشي بزاف parce que دوكا سخانه. كي ذوبتهم كاع كانوا عندي في الدار، c'est pour ça درتهم les deux باش يجيو ثاني بنين. نتوما تقدروا ديروا غير الشوكولا au lait. Après كي نديرو الشوكولا كاع نحطوهم فوق papier cuisson باش يتنحاو facilement، sinon un sachet ça fait l'affaire aussi. نخلي الشوكولا هذيك تنشف. Après واش نديرو، نروحو التزيين. هنا كي شفت كاع الشوكولا ديالنا، هنا راه c'est la nuit بالليل، alors سمحوا لي برك على la lumière. نشدو ال coquillage ديالنا ونروحو نديرو شوية nacré، nacré ابيض، ديروه soit avec un disque هذوك تاع démaquillant ou du coton ولا un pinceau. Donc تقدروا تخليو هكا naturel avec du chocolat. انايا حبت ندير هاد la touche، عجبني بزاف هكا، ودوك شوفوا يعني la fin. كي نخلص كاع ال nacré واش ندير، نشد chocolat noir سوداء. تتباع بالميزان، c'est pas des pépites au chocolat هذوك تاع 10,000. هذه دير 150,000 كيلو، شريت 20,000 بالنوعيه جيده، تساعدكم بزاف كي تروحوا ديروا des traits. يجيو les pépites هذوك بزاف كبار هكا ronds. نذوبوها بحمام مائي، après ما نضيفو والو، نروحو نديرو un cornet بال papier cuisson، يساعد بزاف. درت déjà vidéo وين نوريت لكم كيفاش نديرو ال cornet، ونروحو نديرو des traits. انايا درت هادو les traits، عجبوني بزاف، عجبني بزاف هذا ال dessin. après نتوما تقدروا ما ديروش كاع des traits ولا ديروا deux traits ولا كيما حبيتو، التزيين اختياري، يبقى اختياري. ونروح كي نخلص كاع واش ندير، نروح نزينهم شوية des كيما يقولوا c'est des pépites au chocolat داخل gaufrette، يجيو بالوان مختلفة هكا، يجيو بزاف شابين. voilà جا بزاف شباب، يعني bien sûr كل واحد ال goût ديالو. ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفة، يعني تجي بزاف اقتصادية. وعلاش اقتصادية؟ parce que تنحي بزاف وبنين ثانيك. voilà ان شاء الله تجربوها، ونقول لكم à très bientôt، نتلاقاو وندير لكم شوية وصفات تاع حلويات جافة دمونداو لي. très bientôt et شكرا.